ليه كل علاقاتك بتنهار فجأة؟ ما فيك تحب شوي شوي، بتحب بسرعة وبتهرب بسرعة، بتبلش عمل اليوم وبتتركه بكرة، مش لأنك متقلب، لأنك متوتر وخايف من الفشل. ال ADHD بيخلي مشاعرك أقوى، أسرع، أصدق، بس كمان أصعب تتحكم فيها، وبدون وعي كل شي حلو بتبنيه بينهار. خد نفس عميق وفكر، شو آخر 3 تصرفات ندمت عليها؟ شو كان فيك تقول؟ شو قررت تتجاهل؟ اكتبن وبلش تعلم كيف تتوقف وتفكر قبل ما تهرب. معك دكتور هدى شعبان، أخصائية نفسية و ADHD master coach. حضرت لك master class عن العلاقات، مش لتتغير، لتفهم حالك وتختار بوعي. تابعني لأنك ما خلقت تخسر كل شي بتحبه. علق بكلمة علاقات ونحن بنتواصل معك.